سأقبل يا بينما نحن جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا يا أخي أرجو أن تخفض صوتك ليتمكن من المطالعة. أريد أن أحفظ الدرس ومن عادتي الجور في حفظ الدرس. إذن عليك أن تبتعد إلى تلك الزاوية. ولماذا لا تبتعد أنت إلى الناحية؟ لأنني جلست في هذا المكان قبلك. هل ملكت هذا المكان بالجلوس؟ اترك فضول الكلام وابتعد ولا توتر أعصابي. إياك أن تكلمني بهذه اللهجة. قلت لك إليك عني وإلا صفعتك صفعة تقلد بأسنانك. قلت لك إن كنت رجلا فقل وسترى. كما يبدو لا ينفع معك الكلام، أنا اليوم لا أطمك. لا تهدد. قلت لك إن كنت رجلا فقل وسترى. لماذا تتشاجران يا إخوان؟ هذا يزعجني بصوته. لا تتشاجرا، إنما المؤمنون إخوة. قال تعالى: فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. تسافح وتسامح. قد تسافحنا وعفا كل منا عن صاحبي يا أخي. قد تسامحنا وعفا كل منا عن صاحبه. مضى وأقبل